السلام عليكم. السلام عليكم. ازيكم؟ السلام عليكم. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ انا توفيق الحديدي، اجمل واحلى السلام عليكم. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ انا توفيق الحديدي، احلى، اغنى، ألذ، اجمل، اي حاجه على وزن افعل، اي حاجه على وزن افعل، توفيق الحديدي. النهارده موضوعنا شيق. النهارده هتكلم عن حاجه مع كل الناس ما عدا الفقراء طبعا. النهارده هتكلم عن الفلوس. ايه هي الفلوس دي؟ حد عمره مسك 20 جنيه وبص لها كده وقال لي ابستيني؟ لا ابستيني بقى، ابستيني. حد عمره عمل كده؟ الفلوس دي هي عملة افتراضية البشر اخترعوها عشان نعرف نتعامل مع بعض، عشان نعرف نتكلم. بس غالبا بقى قبل اختراع الفلوس كانت تقريبا كل حاجة ببلاش. لو سمحت، هي دي بكام؟ ببلاش. طب وعشان خاطري اكتر حاجه بس بستعجب منها، اكتر حاجه لما بشوفها كده بتفاجئ، هي ان الفلوس كل ما بتقدم قيمه الفلوس دي بتزيد. يعني انت مثلا لو لقيت 4 صاغ من قبل الميلاد، تعرف تروح تبيعها في مزادات بسعر غالي فشخ، مع انها 4 صاغ. 4 صاغ اللبانه بجنيه ونص. 4 صاغ انا مش فاهم، يعني تتباع في مزاد بنص مليون دولار ازاي؟ انت غبي؟ ما قريتش كتاب الاب الغني الاب الفقير؟ وتحس المزادات معموله عشان المرضى النفسيين بس. يعني لو حد متواضع راح المزاد مش هيكسب اي حاجه. لا والله ما ينفع. خش انت، خلاص اتفضل، خد يا باشا، ودي يا ريس، شوف انت عايزها بكام، انا مش عايز حاجه. الناس اللي بتروح مزادات دي ما ينفعش يروحوا اي حته غير المزادات. تخيل انت قاعد مع حد كل ما تقول حاجه يعلي عليك، ابوك تعبان. انا ابويا ميت يا حبيبي. طب الله يرحمه يا دكتور. وخدت بالي ان المزاد قبل ما يخلص بالظبط في راجل كده بيقول الاونا الاسديس الاستريس. ماله العربي اثر معاكم في ايه؟ افرض في واحد صعيدي قاعد في المزاد ده، الامبريشن بتاعي الواحد صعيدي في مزاد وصاحبه المزاد بتقول الاونا الاسديس الاستريس. اخرسي يا مره، روح على دار الوكل هاتي الورث بتاعك. وبدام اتكلمنا عن الفلوس يبقى لازم نتكلم عن الشغل، العمل، الوظيفه، او زي ما المدمن بيقول عليها جوب. اول حاجه بتحصل لما تروح الشغل هي انك تقول صباح الخير. صباح الخير، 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 صباح. ايه كميه صباح الخير اللي على الصبح دي؟ ده الواحد لسه ما شربش قهوه. يعني انا لسه عارفين ما رحتش قعدت في المكان بتاعي. ايه كميه صباح الخير اللي على الصبح دي؟ استنوا ادوني فرصه اشوف هو هيبقى خير ولا لا. ولو انا سكت، يعني لو انا ما قلتش صباح الخير الاقي حد برضه بيقول لي صباح الخير. يا عم انا مش عايز تصبح عليا يا عم، ما تصبحش عليا يا عم على الصبح. انا ما بحبش اتكلم في اول يوم. والشغل فيه حاجه اسمها بصمه، وفي اماكن تانية بتبقى اسمها امضه. ده اللي هو يعني عشان تثبت حضورك او حاجه. يعني مش فاهم انتوا مكبرين الموضوع ليه. انا ممكن اول ما ادخل الشغل اعمل كده، يا جماعه انا جيت. ولو اتاخرت عن الشغل ساعه بيتخصم لك نص يوم، بدل ما يتخصم لك الساعه زيها، لا بيتخصم لك نص يوم. يعني الساعه عند بتوع الاتش ار ب4 ساعات، على كده بقى الاتش ار بيروح اسكندريه في 8 ساعات. ومواعيد الشغل بتكون يا اما من 9 ل 5، ولو انتوا شركه فليكسبل شويه بتبقى من 10 ل 6، ولو انتوا شركه بقى فليكسبل خالص بتبقى من 11 ل 7. اللي هو كده بقى هم كام مظبطينك. تروح الساعه 11 تصحى براحتك، بس تمشي 7 بالليل. 7 بالليل. جد الله يرحمه كان بيروح شغله الساعه 9 وبيرجع الساعه 2. حد متخيل حد كان بيرجع من الشغل بتاعه الساعه 2 الظهر؟ انا ما اعرفش، انا لو خلصت شغلي الساعه 2 الظهر ممكن اعمل ايه؟ الساعه 2 الظهر دي في الشغل الطبيعي ببقى اشوف هفطر يوم، غالبا بيبقى فول وطعميه يعني زي كل يوم. ودايما في الشغل بيكون في مطعم معين هو الراعي الرسمي للفطار في الشغل ده. كل الناس في الشغل بتفطر منه بس من المطعم ده بس. ولو انت استجرأت في يوم ورحت لهم قلت لهم يا جماعه انا زهقت من الفول اسكندراني بالبيض، ما تيجوا نجرب حاجه ثانيه، ممكن يزقلوك بالطوب مثلا. من هذا الذي يسب الهتنا؟ وفي واحد كده دايما في الشغل يحب قوي هو اللي يلم الفطار. ها هتفطر ايه؟ ها مين هيفطر ايه؟ ها انا متاكد ان الواد ده بيخنصر عشان يفطر ببلاش. انا مستحيل يبقى حد بيحب الحب ده ان هو يطلب فطار. واوسخ حاجه في الفطار في الشغل هي فلوس الفطار. جماعه خلينا نقف لحظه على فلوس الفطار. خلينا نقف لحظه على كم مره اتحركت وما طلبتش فلوس الفطار وفضلت وقعدت بعديها 3 4 ايام ما بتفطرش من ال 720 جنيه اللي انت دفعتهم. والناس نسيت اصل انت الناس نزهه قوي فنسيت. اللي هو ايه ده؟ انت 720 جنيه فارقه معاك؟ فارقه معايا 720 جنيه فارقين معايا. لا سندوتش الفول اللي ب 12 جنيه اللي انا لسه واكله ده طعمه لذيذ قوي. وسندوتش الطعميه برضو اللي ب 16 جنيه برضو يعني، بس لا كان طعمه حلو يعني. ولا الدليفري، يا سلام على الدليفري اللي هو 40 جنيه فهيتقسم علينا يعني، فكل واحد هيدفع بتاع 9 جنيه زياده يعني. بس يعني لا جميل قوي يعني وفي اي شغلانه هتلاقي واحد اسمه اتش ار دي اختصار لهيومن ريسورسز. وهيومن ريسورسز دي اللي مش عارف يعني موارد بشريه. وموارد بشريه دي اللي ما اعرفش هي اكل وشرب ونوم.
وقله صنعه. انا مش فاهم يعني، ما هو اكل وشرب ونوم انت كده ما بتشتغلش يعني، انت كده يعني انا مش فاهم انت بتعمل ايه، انت كده ما بتشتغلش ايه، بتشتغل اكل وشرب ونوم ده يعني؟ انت لو فضلت قاعد في البيت كتير بعد التخرج هتلاقي ابوك كده دخل عليك في مره وقال لك انت في ايه، انت ما فيش غير اكل وشرب ونوم. فهو تقريبا في حد اتلهم انه يعمل له شغلانه ويسميها HR. ولو حد ضايقك في الشغل ما ينفعش تشمه بوم، ولا تستناه بره تدعكوا ضرب، ولا حتى تفسيله كاوتشات العربيه. تعملوا حاجه اسمها سكيليشن، بتعملوا سكيليشن. وسكيليشن اللي مش عارف يعني سلام كهرباء. انا مش فاهم ازاي ممكن اعمل لحد سلام كهرباء. توفيق انت مرفوض. ودايما كده لما تروح شغل الناس بتنصحك اللي اوعى تصاحب الناس اللي معاك في الشغل. الناس اللي معاك في الشغل هم زملاء عمل. ده حقيقي، هم فعلا زملاء عمل، بس يعني انا ما ينفعش فعلا اتصاحب عليهم. يعني انا يا دوبك بشوفهم 8 ساعات كل يوم 5 ايام في الاسبوع عادي يعني. انا لو بنزل انا لو بنزل مع مايكروويف 8 ساعات في اليوم كل يوم 5 ايام في الاسبوع اعتبره صاحبي واحكي له اللي مضايقني. والله ما فيش، بس يعني انا متضايق شويه كده الفتره دي، بس الحمد لله يعني. انت عارف كل حاجه بتمر يعني. بس قول لي انت ايه الاخبار؟ حاسس اليوم بكره في الشغل هيبقى اكتر حاجه اوكورد لما الناس يعرفوا ان توفيق لما حد يضايقه بيروح يفسي كاوتش عربيته. وقبل ما تروح الشغل بيعملوا حاجه اسمها انترفيو. الانترفيو ده ببساطه امتحان شفوي، بس محدش بيقول. هم بيقعدوا يسالوك اسئله عشان يعرفوا بيها مستوى ذكائك. زي مثلا تحب تبقى دايره ولا مربع ولا مثلث. انا مش فاهم احب ابقى ايه الاسئله. هو انا رايح اعمل رايح بقدم في شغل في مسطره بنت رابعه ابتدائي. ايه احب ابقى مسطره ولا دايره ولا مثلث؟ دي يا زباله يا ناس، يا زباله. ايه الاسئله المعفنه دي؟ وفي اي شغل بيكون في حد اسمه الاوفيس بوي ده ايا كان نوعه سنه، هو برضه هيفضل اسمه اوفيس بوي. حضرتك انا راجل كبير معدي ال70 سنه اوفيس بوي. طب انا ست عندي 50 سنه اوفيس بوي. طب حضرتك انا راجل ترانس والبروناونس بتاعي زي زم اوفيس بويز. والاوفيس بوي طبعا قبل ما يبتدي شغل بيعملوا معاه انترفيو وبيسالوه بقى اسئله زي شايف نفسك فين كمان 5 سنين؟ اوفيس مان ده تحسه راجل خارق بيعمل الشاي والقهوه، بس في ساعتها الكريبتونايت بتاعه الكوفي ماشين. وفي حاجات كتير قوي اوكورد في الشغل. اللي مش عارف اوكورد دي يعني اللي هي محرجه، يعني حاجات محرجه يعني عشان يعني ما تتعلموا انجليزي بقى. مش عارفين اوكورد ما تتعلموا انجليزي. وفي حاجات كتير قوي اوكورد تحصل في الشغل، زي مثلا انك اول ما تروح شغل جديد ما تفهمش ليه كل الناس بتتعامل معاك على اساس انك دخلت عليهم الحمام بالغلط. في انتوا بتتعاملوا معاك ليه؟ ما تتعاملوا معاك عادي. وتاني اكتر حاجه اوكورد في الشغل هي الاعياد الميلاد اللي بتحصل في الشغل. بجد يا جماعه الاعياد الميلاد اللي بتحصل في الشغل دي اكتر حاجه محرجه في العالم، عشان الاعياد الميلاد دي حاجه حميميه قوي يعني. احنا من زمان بنحتفل بعيد ميلاد حد لازم يبقى قريب مني فشخ واغني وبتاع، والواد يبقى محرج وافطس وشه في حاجه حميميه. تخيل انت بتحتفل بانيفرساري جوازك في الشغل. حد فاهم الحميميه في الموضوع ايه؟ فاللي هو نحتفل باليوم بالساعه اللي الباشا حبيبي اتولد فيها. بس انت انا احتفل بخالد في الحسابات اللي انا شفت 4 مرات في حياتي. ليه احتفل معاه؟ احتفل بعيد ميلاده على اساس ايه؟ انا ما اعرفش اصلا. انا عرفت ان عيد ميلاده النهارده دلوقتي. لقيت في تورته، والله لقيت في تورته فروحت اكل يعني. بس هو بالنسبه لي قطعه شوكولاته. وبتاع الحسابات بيفضل 24 ساعه في اوضته ما بيخرجش. غالبا قاعد في المكتب بيحفظ جدول الضرب عشان خايف المدير يخش عليه في اي لحظه يساله 7 في 8 بكام، اللي هي 56 باي ذا واي. وبيقول لك اوعى تحب حد معاك في الشغل. وفي مقوله للسيتويشن زي ده اللي هو بيقول لك ما تشخش في المكان اللي انت بتطرطر فيه. انا مش فاهم يعني ما ليه المشوار يعني، ما كده هناك ما ودي يعني. مهندس الكمبيوتر لما يقول انه رايح الشغل بيقول لاولاده انه رايح الموقع. عامل فيها مهندس يعني. وفي شغلانه اسمها المترجم. الاتش ار في الانترفيو بيقول له شايف نفسك فين كمان 5 سنين؟ ترجمها لي بالياباني. ده لما يتسأل تعرف تتكلم لغات بيقول لهم بعرف اتكلم عربي انجليزي عربي. بس بهزر، اكيد شغلانه المترجمين صعبه يعني اكيد المترجمين بيتعبوا ومش اي حد ممكن يشتغل مترجم. I'll translate what I'm going to say now into English, but I guess translation is hard. I mean, translators get tired and not just ده بيقول اللي انا كنت بقوله بجد. افتكرته مش عارف اترجم. وفي مترجمين بيتكلموا عبري. ثانيه واحده بس كده افتكر في كام بلد
بتتكلم بالعبري؟ صفر. مفيش ولا بلد بتتكلم بالعبري غير اسرائيل. انت بتتكلم بالعبري ليه؟ انا عايز افهم بقى، انت متعلم عبري ليه؟ يعني اليهود خلاص شافوا مسلسل رأفت الهجان وعرفوا اللي فيها، عرفوا خلاص خططنا، عرفوا حركتنا السريه، انت بقى بتتعلم عبري ليه؟ الا لو انت مستني تروح دهب تقابل واحد اسرائيلي فتشتمه، ساعتها تمام. وبعدين ماشي، انت متعلم لغه يا عم، على عيني وعلى راسي، بس متعلم لغه وايه؟ يعني انت مثلا بتتعلم الماني، ما في 85 مليون الماني بيتكلموا الماني، انت هتبقى مميز في ايه؟ ده حتى الالمان دول بينطقوا الالماني احسن منك وبيقولوا ايش. يعني عندك مثلا دكاتره، دكتور متعلم طب وبيتعلم جنبيها مثلا الماني عشان يسافر المانيا يشتغل في الطب، مع اني مش فاهم يعني انت ممكن تحتاج لغه في ايه وانت طبيب وانت دكتور. يعني هو مثلا المرض اللي في جسم الرجل الالماني ده مرض الماني عجوز عنصري، حالف بالله ما يخرج الا لما تقول له اخرج بس بالالماني اللي هي جهن. مفيش سبب مقنع يخليك كدكتور تتعلم لغه، الا مثلا لو انت في اوضه العمليات وبتقول للممرض يناولك ايه بس بالالماني، هات مناديل بسرعه، تيشوز الراجل غرقان دم، وفي ناس بتقبض من الراوتر. هموت وافهم ازاي. وحمام الشغل من اوسخ الحاجات الموجوده في الشغل. الحمام بيبقى 24 ساعه زحمه. انا بقى اكتشفت لايف هاك ممكن تخرج اي حد في الحمام بره. افتح، انا مدير الشركه عايز يخش الحمام، اللي هو انا مدير الشركه، فاهم؟ اللي هو مدير الشركه جوه اصلا، وانا بقول ان انا مدير الشركه بس هو اصلا مدير الشركه جوه. فاهم الضحك جاي منين؟ والمدير بيديك فلوس عشان قصاد خدمه، بس ما تفهمش كده في حاجه بتحسسك ان المدير بيبقى عليه سلطه عليك. ليه؟ عشان اي حد يديك فلوس بيبقى عليه، بيبقى ليك عليه، هو بيبقى عليه هو يعني في سلطه وفي المدير وفي انت. السلطه دي بقى بتبقى مع المدير عليك. ده الامبريشن بتاعي لو انا شفت شحات في الشارع، حاجه لله، خد ال5 جنيه. ممكن افهم انت ما خلصتش التاسك ليه؟ ممكن انت عايز يحصل لك اسكليشن، انت لازم تقعد اوفر تايم، لازم اسكليشن اوفر تايم، ولازم النوتس بيريد. فين النوتس بيريد؟ انا عايز افهم فين النوتس بيريد بتاعتك. اوفر تايم، نوتس بيريد، اسكليشن، ميتنج. احنا لازم نعمل ميتنج دلوقتي. يلا ميتنج دلوقتي في الميتنج روم. محتاج اعمل ميتنج. انت مش اكسبتد، انت هتبقى فايرد. انت عايز تمشي، عايز تليف. وبعدين فين السيك ليف بتاعتك؟ ممكن افهم فين السيك ليف بتاعتك. وبعدين بقول لك ايه، هو انت ليه ما بتطلبش معانا ماتش؟ انت ليه ما بتشربش معانا ايس كوفي الصبح؟ ممكن افهم. يعني انا شحات بس كده يا جماعه. ده كان فيديو النهارده، اتمنى كلكم تكونوا اتبسطتوا. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وكومنت والحاجات دي. انا توفيق الحديدي، وده كان فيديو بيضحك. الو الو ازيك؟ Hey, I'm here and ready to help. I'm here What's and on your ready. Mind? What would you like to talk about or do today? Bus- Whether it's something practical, like a ماشي brainstorm. بص. No problem. If you think of anything specific. الو Hey there. Nice to have you here. What can I help you with, or what would you like to chat about? ترجم اللي انا هقوله ده بالانجليزي. بس بهزر، اكيد شغلانه المترجمين صعبه يعني اكيد